السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نوريكم ديك لا ميثود نتاع كلاس بروغرام. على بركة الله غنمشي واحد المثال هنايا. كالعادة باش تكري كلاس غدير هنايا اجوتي، كدير نوفو اجوتي كلاس. كالعادة هنايا كدير اجوتي كلاس، كتعطيها واحد السمية. المهم انا عندي ديجا كاينة سميتها بروغرام، سميها كيما بغيت. اون فوا كتسميها كتخرجلك هنايا كلاس خاوية. غديكلاري اول حاجة الشين دو كونيكسيون ديالك اس كيو ال كوموند. المهم كاع لي بروبريتي اللي غتحتاجهم هما هادو: داتا تيبل، اس كيو ال داتا ريدر. بالنسبة لديكونيكتي لابد تخدم ديكونيكتي غدير داتا سيت تخليها عندك هنا في كلاس بروغرام، والداتا ادابتر بالنسبة لديكونيكتي. اول حاجة غنبدا بها هي بيبليك ستاتيك افيشي فور، فونكسيون نتاع موني دو نافيغاسيون. بالنسبة لي موني دو نافيغاسيون هاد الفونكسيون هي غنستعملوها تما بلاص ما غنكتب كل كاستيون، يعني غندير لها هاد الكود ديالها، هاد الكونديسيون اف غنلغى لها غير فونكسيون وحده وغنسهل راسي الخدمه. بحال هنايا في الكاستيون 9 غدير بروغرام بوان افيشي فورم وغتعطيها البارامتر كي 9 ديس، كي 10 كذلك بروغرام بوان افيشي فورم نيو كي 10 ديس، 13 كذلك 14. المهم بلاص ما غدير هنا اف وهنا اف وهنا اف وهنا اف وهنا اف صافي غديرها بحركة بسيطة راك خدمت الكود. غنمشيو لي فونكسيون الاخرين اللي عندي هنا في البروغرام. هاد دو فونكسيون لود و رومبليغ دي ا اللي هي داتا تيبل، هادي بالنسبة لديكونيكتي غنوليو لها من البدء. دابا رانا في كونيكتي غنمشيو لاوفغيغ كونيكسيون، الفويد نتاع فيرمي كونيكسيون باينة. هاد لي دو فونكسيون ما غاديش نستعملهم في الكود، غنستعملهم غير في الكلاس وغادي نلغى لهم في واحد الفونكسيون غتجمعهم. شكون هي؟ عندنا فونكسيون اللي سميتها داتا تيبل رومبليغ دي تي. هاد رومبليغ دي تي تقريبا هي الكي، هي الجوكر هنايا، هي اللي غدير تقريبا كاع الخدامي، غنحتاجوها في لي فونكسيون الاخرين الجايين. هاد رومبليغ دي تي غتعطيها واحد سترينغ روكيت، غتعطيها لا كوموند ديالك اللي فيها الروكيت والكونيكسيون ضروري. غتوفرير ديك الكونيكسيون اللي قلتلكم غنستعملو اوفغيغ هنايا، و فيرمي كونيكسيون طبعا. في ديك ما بين اوفرير و كونيكسيون غتحط لا كوموند ديالك اللي هي اكزيكوت ريدر. اكزيكوت ريدر شا كدير؟ اكزيكوت ريدر سي بور لا سيليكسيون، بور افيشي ولا بور اكتواليزي. المهم كاع كيعرفو بلي كتستعمل في الروكيت نتاع سيليكت. المهم صافي اون فوا كديرها كدير داتا تيبل دي تي. الى عندك ديجا داتا تيبل مديكلاريها كدير غير دي تي كتساوي نيو داتا تيبل، و ديك دي تي بوان لود كدير فيها ديك دي ار اللي فيها الكوموند نتاعك نتاع اكزيكوت ريدر فيرمي وكتروتورني دي تي. نمشيو للفونكسيون الاخرى، فونكسيون تاع اوبجيكت. هادي كتروتورني واحد الفاليو وحده سميتها ريتورن فاليو، انت سمي اللي يعجبك. هادي نتاع اكزيكوت سكالر كتروتورني قيمه وحده، سكالر اللي هي قيمه وحده. اغلب الحالات كنستعملو هاد الفونكسيون غير في لوغين ولا شي حاجه. المهم نفس الشيء عندها كوموند اوفر كونيكسيون فيرمي كونيكسيون كتروتورني داك الاوبجي. الا مبغيتوش تخدمو بهاد الاوبجي تقدر دير انت، بصح بشرط غدير لها هنايا الكونفيرت تو انت في الكوموند ديالك. صافي هادشي ما كان. نمشيو باقي لنا حاله وحده نتاع اكزيكوت نو كويري اللي غتستعملها في انسيري، ديليت، ابديت يعني اجوتي، موديفي، سوبريمي، هي اللي كنستعملو فيها اكزيكوت نو كويري. يعني سميها فونكسيون اكزيكوتي، غتعطيها هنا روكيت ديالك نتاع ديليت ولا نتاع الابديت ولا. المهم صافي هادشي اللي كاين. باقي رومبليغ كومبو بوكس. الا بغيت تعمر شي كومبو بوكس بلي بسيليكت يعني تعمرها بلا روكيت ديالك، بحال سيليكت اول فروم اتيديون، سيليكت اول فروم كدا كدا، غتستعملها في هاد رومبليغ. كتعطيها ديك دي تي رومبليغ دي تي اللي قلتلكم اللي هي الجوكر، ديك فونكسيون ديالنا اللي الفوق. وكتعطيها ديسبلاي ممبر فاليو ممبر وداتا سورس طبعا اللي كتحمل ديك دي تي. وعندنا رومبليغ داتا جريد فيو اللي باش تافيشي شي لي دوني في الداتا جريد فيو، تعيط لها بديك الفونكسيون رومبليغ دي تي اللي كدير لنا كلشي. و داتا سورس طبعا. هادشي اللي كاين بالنسبه للتطبيق.
بحال هنا ميزاجور امبلوي غنديرو اجوتي، تنحضر الروكيت انسيرت انتو امبلوي فاليو، هاد تكست بوكس 1 تكست بوكس 2 تكست بوكس 3. هادشي خص يكون بالترتيب طبعا باش يخدم. صافي كدير بروغرام بوان اكزيكوتي ديك الروكيت اللي هي هادي. نفس الشي في سوبريمي موديفيي نفس الشي. بالنسبة ل صافي كنظن لي بوطون نافيغاسيون عادي كتعيط واحد بوزيسيون وداكشي. موديفيي حتى هي كتعيط لا بروغرام بوان اكزيكوتي، كيفاش قلتلكم اكزيكوتي فيها اكزيكوت نون كويري، ها هي اللي هي انسيرت ابدايت ديليت. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.